كالغيث كن أملا وجد من دون مقياس، سقيا الجمال تبثها لتطيب. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الأحد 23/6/2024. في هذا اليوم وفي ظل الظروف العصيبة التي يتعرض لها شمال قطاع غزة جراء حرب الإبادة الجماعية وحرب التجويع التي يمارسها الاحتلال الإسرائيلي بحق النازحين، هنا قمنا بتوفير تكية الطعام هذه لتوزيعها على النازحين في هذا المأوى الذي يضم آلاف النازحين، وذلك هدية من مسلمي الباكستان بوساطة مؤسسة براستكس، جزاهم الله خيرا وجعل ذلك في ميزان حسناتهم. كما ونتمنى مزيد من هذا الدعم ومزيد من هذا العطاء حتى نتمكن من التخفيف عن النازحين هنا في شمال قطاع غزة. آمنت أن الناس للناس وتلك قناعتي، الكل غيث انهطل كل بدوره بطل، ما المشكلات إن كل تعاضد كي تحل. بسم الله باسم السلام يبتدي لسعادة مدت يدي، حب الحياة أرتدي كي أبذل الحياة.